بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم۔ محترم سامعین، آج کا وظیفہ اللہ کو اپنا کارساز بنانا اور اللہ کو ساتھ لینا، اسی موضوع کے اوپر ہم نے یہ قرآن پاک کی آیات ہیں جو ہمارے اکابرین نے جمع فرمائی ہیں، ان آیات کی تلاوت آپ کے سامنے کریں گے۔ اس کا اگر آپ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، زیادہ سے زیادہ فائدہ حاصل کرنا چاہتے ہیں، تو آپ بھی ان آیات قرآنی کو اپنا معمول بنا لیں روزانہ، تو انشاءاللہ آپ کو پورا فائدہ ہوگا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حروف تہجیز کے اندر موجود ہے جو اولیاء اللہ اس کے بڑے فائدے جو ہے بتاتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو جو ہے یہ فائدے نصیب فرما دے۔ اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم۔ واللہ اعلم باعدائکم وکفى باللہ ولیا وکفى باللہ نصیرا۔ واللہ اعلم باعدائکم وکفى باللہ ولیا وکفى باللہ نصیرا۔ واللہ اعلم باعدائکم وکفى باللہ ولیا وکفى باللہ نصیرا۔ نعم المولى ونعم النصير، نعم المولى ونعم النصير، نعم المولى ونعم النصير۔ وهو العلي العظيم، وهو العلي العظيم، وهو العلي العظيم۔ ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون، ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون، ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون۔ والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور۔ والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور۔ والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور۔ والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد ومكر أولئك هو يبور۔ لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم، لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم۔ كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا، كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا۔ إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين، إن الله سيبطله، إن الله لا يصلح عمل المفسدين۔ وقذف في قلوبهم الرعب، وقذف في قلوبهم الرعب فإذا هم مبلسون، وقذف في قلوبهم الرعب فإذا هم مبلسون، فإذا هم مبلسون، فإذا هم مبلسون۔ قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الكافرون، قل يا أيها الكافرون، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين، ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين، وعلى الله فليتوكل المؤمنون، وعلى الله فليتوكل المؤمنون، وعلى الله فليتوكل المؤمنون۔ حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل۔ ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم۔ ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم۔ ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير،
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صدق الله العظيم.